بعد ما تكلمنا على الأدوية اللي نستعملهم في حالة السعال الجاف اللي هما لي زونتيتيوسيف، راح نتكلموا الآن على الأدوية اللي نستعملهم في حالة لاتو غراس اللي هو السعال الرطب اللي هو مصحوب ببلغم. هذه العائلة عادة نسميهم لي زيكسبيكتورون باسكو هما يخليونا نديرو ليكسبيكتوراسيون. ليكسبيكتوراسيون هي عملية إخراج البلغم هذاك ولا الكراشة، نقولوا إكسبيكتوراسيون دو كراشة ولا إكسبيكتوراسيون ديغلار. وايضا نقدر نسميهم ايضا لي ميكوليتيك لانهم يخدموا على البلغم اللي هو لو ميكوس. فهنا راح نشرحوا عاده هذه الادويه، راح نشرحوا الميكانيزم داكسيون تاعهم ونعرفوا اهم الادويه وعاده الاختلافات اللي بيناتهم ببساطه، يعني بدون الخوض في الديتاي بزاف. شوفوا، بالنسبه احنا في الجهاز التنفسي تاعنا، الغشاء نتاع الجهاز التنفسي يحتوي على غشاء مخاطي، فنعتبر هذا هو الغشاء المخاطي اللي هو لو ميكاز. هذا نسميوه لو ميكاز. والميكاز هذا يحتوي على ايضا على الاهداب هذو نسميوهم لي سيل. وعندنا اللي هذا بالاخضر اللي هو الميكوس هو البلغم، عفوا المخاط. حنايا المخاط هذا واش خدمته؟ هو حماية هو ترطيب الجهاز التنفسي وأيضا حمايته. في الحالة الطبيعية المادة المخاطية راح تكون بقيمة طبيعية، ولكن والأهداب هذو واش خدمتهم اللي هما ليسيل هذو؟ خدمتهم هو إخراج المادة البلغمية، يعني الأهداب هذو كامل راهم يخرجوا كامل للبرة، يحركوا يعني المادة المخاطية باش يخرجوها للبرة. هذا في الحالة الطبيعية. كي نمرضوا صرنا انفيكسيون ولا نمرضوا ولا كلكو سوا، راح يدخل جرثوم، راح يدخل لنا هنا جرثوم، اي جرثوم كان مثلا. فجهازك التنفسي سيقوم بالدفاع على ما يخليش الجرثوم هذا، لانه كل ما دخل الجرثوم للجهاز التنفسي كل ما دارنا ضرر كبير. كيفاش راح يكون الميكانيزم هذا؟ هو بزياده افراز الماده المخاطيه، راح يزيد يصرى لنا واش بزاف افراز تاع واش ماده مخاطيه. علاه زدنا افراز الماده المخاطيه؟ زدناها باش نمنعوا دخول الجرثوم. ولكن المشكل هنا اللي قادر يصرى انه كي يزيد الماده المخاطيه كيما راح تشوفوا تتغطى الاهداب والبلغم يولي عنده كثافه كبيره، وبالتالي الكثافه هذه راح تمنع خروجه، لانه الاهداب راهم مفرينين، ما يقدروش يدزوا ويخرجوا الماده المخاطيه. وبالتالي كي المادة المخاطية راح يزيد الكثافة تاعها، راح يولي ما تتحركش، وبالتالي راح تغطي لنا الجهة البرونش تاعنا يولي معبي بوش بالبلغم، وهذاك البلغم هذاك ما يخليناش نتنفسه، وبهذا يقدر يولي الانسان يحس بضيق التنفس. لانه هنا احنا لازم نفهموا حاجه، بلي انه البلغم هذا راهو ميكانيزم دفاعي، يعني جسمه راه يدافع به باش ما يخليش كما قلنا الجرثوم باش يخرج، باش ما يدخلش للجهاز التنفسي. ولكن اذا بقى لنا في الجهاز التنفسي معناها انه هذاك البلغم راه يحتوي على جراثيم وقاعد نفهمه ويدير لنا ضيق التنفس. لهذا حنايا واش راح نديرو؟ راح نمدو عائله تاع ادويه راح تخدم على البلغم هذا اللي هو لو ميكوس هذا. كي راح تخدم عليه راح تقوم بتفكيك الروابط. تخيلوا باللي هو اصلا عباره عن مواد بروتينيه، ففيه روابط. حنا واش نديرو؟ لازم لنا نعطيوك دواء اللي يقوم باذابه البلغم من خلال تكسير عاده الروابط اللي بيناتهم. يعني هذه الادويه اللي هما لي ميكوليتيك اللي هما ادويه السعال الرطب راح يقوموا بتفكيك البلغم والعمل على الاهداب من اجل مساعده الجهاز التنفسي من اجل اخراج البلغم هذاك. حنا لابروف، حنا كي نبداو نديجاجيو الكراشه هذيك عاده يكون اللون تاعها اخضر، والاخضر هذيك دلاله على وجود جراثيم فيها. ومن بعد حنا كل ما ديجاجينا الكراشه هذيك ديجاجينا يبدا كما نقولوا الجهاز التنفسي تاعنا يصفى. وباش يخرج هذا لازم نمدوا لك هذه الادويه. يعني هذه الادويه لا تقوم بايقاف السعال، ولكنها تقوم بالعمل على إذابة البلغم من خلال تفكيك الروابط البروتينية تاع البلغم، وأيضا تمنع التصاقه في الغشاء المخاطي، وأيضا تقوم بتسريع عمل الأهداب من أجل إخراج البلغم هذا. وبالتالي احنا كل ما خرج بلغم بزاف كل ما ارتحنا بسرعه، كل ما احنا ارتحنا رابيدمون. اهم المواد الفعاله اللي هو الدواء تاعنا اللي هو امبروكسول.
لومبروكسول هذا يقوم بتحفيز، كما قلنا يقوم بإذابة البلغم كما قلت لكم من خلال تقليل لزوجة البلغم من خلال تكسير الروابط البروتينية، وأيضا يقوم بتحفيز واحد المادة يسموها سيرفاكتون. هذا السيرفاكتون هذا راح يخلي ليزالفيول تاعنا، ليزالفيول هما الحويصلات الرئوية وهو الجزء الأخير من الشعب الهوائية تاعنا، يحافظ عليها مفتوحة، وبالتالي يخفف لنا الشعور بضيق التنفس. ايضا عندنا دواء اخر امبروكسول، الحاجه الثانيه اللي مليحه فيه انه يجي سون سكر، وبالتالي يصلح للناس اللي يكونوا ديابيتيك. يعني كي يجيك واحد ديابيتيك وعنده سعال عاده ما يكون سعال رطب، راح تعطيه امبروكسول وانت متهني في راسك. الحاجه الثانيه عندك دواء ماده اخرى اللي يسموها الكاربوسيستين. الكاربوسيستين هذا يقوم بتقليل اللزوجه تاع الماده المخاطيه كما قلنا، وبالتالي يساعد في افراز مخاط اقل لزوجه، وبالتالي يستطيع الجهاز تاعنا باخراجه. فهمتوني ولا لا؟ ايضا عندنا ماده دي سي واحد اخر اللي هو اسيتيل سيستين. اسيتيل سيستين يعني نفسها الكربوسيستين والاسيتيل سيستين، ولكن الاسيتيل سيستين تذكروه جيدا، هذه الماده الفعاله اللي هي الاسيتيل سيستين تستعمل لعلاج السعال، تفهمين فيها، وأيضا تستعمل في حالات تسمم الباراسيتامول. كما نعرف أن الباراسيتامول هو سيتانونتالجيك يعني مسكن للألم. يعني الإنسان لو كان يتناول جرعات كبيرة من الباراسيتامول، احنا على بالنا باللي كي يكون في جرعات كبيرة سيتسبب لنا في تضرر كبدي irreversible. فيقوم هذه الماده يعني في حالات يعني كيجينا واحد مثلا منتحر بالباراسيتامول، راح يمدوا له ماده الاسيتيل سيستين. كيفاش تخدم ماده الاسيتيل سيستين في منع تسمم الباراسيتامول؟ من خلال افراز واحد الماده يسموها الجلوتاثيون. الجلوتاثيون هذه هي ماده تحمي الكبد من تسمم الباراسيتامول. يعني احنا عرفنا بلي الاسيتيل سيستين يستعمل لعلاج السعال الرطب، وأيضا نستعمله في حالة تسمم الباراسيتامول. أيضا عندنا مادة فعالة أخرى اللي يسموها الأوندوسيستين. بالإضافة إلى تقليل اللزوجة يقلل التصاق البكتيريا في حالة ليزانفيكسيون. يعني الأوندوسيستين هذه راح تمنع التصاق الجراثيم. يعني عادة كي تكون عندنا العدوى البكتيرية هذيك ونتكونفيرميو بلي راه عندنا عدوى بكتيرية مصاحبة بسعال فيه بلغم، راح نمدوا الأوندوسيستين. أيضا عندنا مادة فعالة أخرى اللي هي البروميكسين. البروميكسين هذه أيضا تقوم بتقليل اللزوجة. يعني يا جماعة ببساطة أنه هذه الأدوية ببساطة باش نسهلوها هي لا تمنع السعال، إنما تقوم بالعمل على تقليل لزوجة البلغم والمساعدة في إخراجه لنقوم لنشفى بسرعة. لكن أهم حاجة دوكا هذو كل مواد مصنعة كيميائيا. احنا راح نحكيو دوكا ما هو أفضل دواء يا أستاذ اللي نقدر أنا نمده وهو آمن سواء للمرأة الحامل ولا للطفل ولا كذا. هنا راح نروح دائما للمواد الفعالة المستخلصة من الطبيعة. احنا عندنا واحد النبتة تسمى مادة اللبلاب، من أهم هذه الأدوية اللي عادة معظمنا شربناه، اللي هو الدواء اللي يسموه بروسبان. يعني كيجيك مريض ولا مرأة حامل يعني ولا طفل صغير ولا توسوس من خدمة مدلوش بروسبان، فهذا هو أفضل دواء يمكن إعطاؤه في حالات الدواء السعال الرطب. أيضا عندنا أيضا منتكس شفناه في السعال الجاف، وشفناه أيضا في السعال الحاد. عادة هذا منتكس هذا نمدوه في حالة لاغريب ساعات يجي السعال معها رطب وساعات يجينا السعال يجي معها جاف، فتقدر تستعمله في كلتا الحالتين. وقلت لكم خذوا بعين الاعتبار فقط أنه الناس يكون مرضى بالضغط الدموي. هذا هو الدرس تاعنا، تكلمنا فيه على جميع التفاصيل. تكلمنا على السعال، عرفنا باللي هو عبارة عن ردة فعل طبيعية يقوم بها الجهاز التنفسي لإخراج الجراثيم والأجسام الغريبة. نقدر نقسم السعال إلى سعال حاد وسعال مزمن، لاتو إيغو لاتو كرونيك على حسب المدة. إذا كان أقل من 3 أسابيع يسموه لاتو
ايغو. اذا كان اكثر من 3 اسابيع يسموه لاتو كرونيك. اذا كان نصنفوه على حسب الافرازات، عندنا لاتو ساش اللي هو جاف، ولا لاتو غراس اللي هو مصحوب ببلغم. الادويه تاع السعال الجاف نداويوها بعائله تسمى لي زونتي تيسوف، والادويه اللي نداوي بها السعال الرطب يسميوهم لي فلويديفيون، ولا نقول لهم لي زيكسبيكتورون. كان معكم الدكتور مهدي بلوشات، وتحياتي لكم، ونلتقي في درس آخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.